السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة سعاد السوسية. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفة، هاد الوصفة هادي راها ديما كنجربها وراها ناجحة 100%. كناخدو معلقة العسل الحار، ضروري العسل الحار. كناخدو شي مقيله ولا شي حاجه، كنعملو هاد المعلقه هادي، كنسخنوها. من بعد ما سخنت هاد المعلقه هادي، ها هي تا ولات بحال هاد الشكل هذا، كنزيدو عليها شويه السكنجبير. بالنسبه للوليدات الصغار غير شويه السكنجبير وشويه د العسل، غير شويه صافي. كنزيدو شويه السكنجبير، كنخلطوهم وكنخليهم حتى لوقيته فاش غنعسو، وكنشربوه ونعسو. ملي كتفيق في الصباح ان شاء الله كتلقى راسك واحد زعما كاين واحد الفرق كبير. الوصفه الثانيه هي الحليب سخون والسكنجبير. كناخذوا السكنجبير على حسب، كما بحال كما قلت لك قبيله. الصغار غير شويه، اما الكبار غير يزيدوا، ماشي مشكل، نص المعلقه ولا على حسب. وحتى هو كنشربوه في الوقت فاش غنعسو. اما هذه ديال البصله، الوصفه الثالثه، كنحكوا البصله انا دابا حكيت البصله، انا حكيت غير شويه، انا غير كنوصل لكم الفكره وصافي. كنحيدو هاد اللب هذا وكناخذوا غير هاد الماء ونخلطوه مع العسل الحار ونشربوه. وحتى هو في الوقت فاش غنبغيو نعسو صافي. ماشي نشربوا هاد الوصفات كاملين اللي قدمت لكم، ماشي نشربوهم ونبقاو ندورو في الدار ولا شي حاجه، غير كنشربوهم صافي نعسو. وهذه هي الوصفه ديال اليوم. ما بقى ليا غير نقول لكم الا عجبتكم الفكره، الا عجبوكم الوصفات، دخلوا عندي وديروا الاشتراك واللايك وزر الجرس باش يوصلكم كل ما هو الجديد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.